بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. سبحان الله ما شاء الله. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها عينا يشرب بها عباد الله. إن الأبرار يشربون من كأس يوفون بالنذر. يوفون بالنذر. يوفون بالنذر ويخافون يوما
أهلا وسهلا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه ما شاء الله ما شاء الله اللهم ما اجبنا. شاء الله ما شاء الله. بارك الله في عمرك. بارك الله في صوتك وعمرك. ما شاء الله يا شيخ ما شاء الله. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. प्रोग्राम जारी है, प्रोग्राम बाद में चला ما شاء الله. तकरीबन 4 बजे. ويطعمون الطعام ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه ما شاء الله. ما شاء الله. الله محب زمانك. ما شاء الله. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. ما شاء الله. إنا نخاف من ربنا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة. ما شاء الله.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ما شاء الله. ما شاء الله. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا يا شيخ ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى يعلم وليل سهلا. ما شاء الله يا شيخ. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى بارك الله في عمرك. ما شاء الله. ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى
بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى يعطيك ربك فترضى ما شاء الله ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى تكبير. تكبير الله أكبر. رسالة زندباد قسمتي قرآن زندباد شيخ محمود شحات زندباد. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله. بسم الله الرحمن الرحيم
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ما شاء الله بارك الله ما شاء الله ما شاء الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أليس الله بأحكم الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم
إياك نعبد ما شاء الله يا شيخ. إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى الكتاب لا ريب فيه هدى غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه ما شاء الله. بارك الله في عمرك. ما شاء الله. التكبير. الله رسالة. زنداباد. فتاة القرآن. زنداباد. القرآن. زنداباد. اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
بسم الله